اليوم غادي نهضروا على فيروس جديد وفيروس اللي خطر بزاف. هاد الفيروس سميتو نيبا، وبطبيعة الحال ماشي هاد النيبا هذا. كاينين اللي كيقولوا يقدر يكون اخطر من كورونا، ولكن السؤال هو: واش بصح يقدر ينهي البشرية ولا غير تهيؤات عالميه؟ بلا ما نطول عليكم، ما تنساش دير غير واحد like سهلة مهله و subscribe سهلة مهله، غير تهبط ديرها. تلاقاو مورا ال intro باش نشرح لكم كلشي. dédicace اي واحد مشاهد وما عندناش مع الكسالى. هو فيروس خطر تم الاكتشاف عنه في 1998، وبطبيعة الحال أنا جاي نشرح لكم في 2026، عادي، المهم هو المحاولة. هو فيروس خطر تم الاكتشاف عنه في 1998، وبطبيعة الحال أنا آخر واحد أنعلن على الفيروس ونقول لكم في 2026. المهم، بلا ما نخرج على الموضوع، الفيروس خرج في ماليزيا، كيجي غالبا من الخفافيش ويقدر ينتقل حتى للخنازير ومن الخنازير للإنسان. والمشكل الكبير هو أن نسبة الوفيات ديالو مرتفعة، في بعض الحالات كتفوت 70%. تقول لي احنا مسلمين ما كناكلوش الخنزير، نقول لك لان راه كينتقل ما بين الخضر والفواكه، يا تجوع وتموت يا تاكل وتقد تموت. اعراض ديال الفيروس عادية بزاف بحال الاعراض ديال كورونا. الاعراض كتبدا بحمى قويه، صداع، تعب شديد، ومن بعد ممكن توصل لالتهاب في الدماغ، تشنجات، وحتى غيوب، تغيب، coma، KO. بزاف من المصابين كيدخلوا العناية المركزية وبعضهم للأسف ما كينجوش، ما كيحياوش، ما كينجوش، ما كيعيشوش، كيعيشوش. أول ظهور في الفيروس كان في 1998 في ماليزيا، وبعدها انتشر في الهند وبنغلاديش. غالبا الانتشار كيكون عبر الخفافيش اللي كتلوث الفواكه أو عبر الاحتكاك المباشر بالمصابين. دابا السؤال الكبير واللي محيركم واللي من قبيل وانتم كتسينوني: واش هاد الفيروس نيبه اللي قلت لكم ماشي هاد النيبه يقدر يتحول لجائحة عالمية بحال جائحة كورونا؟ الفيروس ما كينتقلش بسهولة بين الناس بحال كورونا، الانتقال ديالو محدود نسبيا، ولكن العلماء ديال منظمة الصحة العالمية كيعتبروه من الفيروس الخطر اللي خاصهم مراقبة مستمرة. وأسوأ حاجة في الفيروس هي ما كاين لا حجر صحي لا والو، حيت هاد الفيروس ما صعيب انه ينتقل ما بين بنادم وبنادم. وعليها غير بلا ما تخافوا، غير بلا ما تفرحوا، راكم غادي تمشيو للمدرسه، ما كاين لا قرايه عن بعد لا والو. والله نبقى فيا الحال، كاين لا نمشيو للمدرسة مع 8. حاليا ما كاين حتى شي لقاح رسمي معتمد عليه، ولكن كاين ابحاث وتجارب سرية خدامه باش يلقاو حل. صافي، شنو باغي اكثر من هادشي؟ الناس راه في حماية العالم والشعب. ناري كنا غادي نوقعو في المصيادة. تهلاو تهلاو، دير الا وصلتي لهنا ما نساش دير like، subscribe. تهلا، راه كنا غادي نوقعو في المصيادة.